التعارف. المستوى الأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟ الحمد لله بخير وعافية. ما اسمك يا أخي؟ اسمي شاكر، وأنت يا أخي ما اسمك؟ اسمي أحمد. عفوا، هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب، وأنت؟ أنا كذلك طالب. لطفا، من أية مدينة أنت؟ أنا من مدينة سوات الواقعة في إقليم خيبر پختونخوا، وأنت؟ أنا من مدينة فيصل آباد الواقعة في إقليم بنجاب. حسنا، نلتقي فيما بعد. لا تنسنا من صالح الدعاء.